السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأجازة ممكن تكون لمدة أسبوع لطلاب المدارس. مفاجأة في هذه المحافظة المصرية بشأن قرار تعطيل الدراسة. فيديو جديد وأخبار جديدة، لكن قبل ما نبدأ تفاصيل الخبر ياريت دعمكم للفيديو بلايك، واللي بيشوفنا وبيسمعنا لأول مرة اضغط اشتراك من العلامة الحمراء. أكد محافظ الإسكندرية اللواء محمد الشريف أن قرارات تعطيل الدراسة تأتي حفاظا على مصلحة الطلاب. وأكد خلال مداخلة هاتفية ببرنامج كلمة أخيرة تقديم الإعلامية لميس الحديدي أن الأمر لا يتوقف فقط على سقوط الأمطار، لكن اتخاذ مثل هذه القرارات يعود لعوامل أخرى، مثل ارتفاع الأمواج ل4 أمتار كما حدث اليوم، وسيصل غدا ل5 أمتار، وهو أمر صعب جدا في تبعاته، حيث يؤدي إلى إلقاء كميات كبيرة من المياه على الكورنيش مصحوبة بالرمال، ما قد يؤدي لإعاقة الحركة المرورية بالكامل، ولولا أن إزالته تتم لحظة بلحظة لأصيبت حركة المرور بالشلل. وأكد هناك سبب آخر، وهو شفط كميات مياه الأمطار الهاطلة عبر العربات والمعدات المختلفة. أوضح المحافظ أن العامل الثالث هو شدة الرياح، والمحافظة تشهد رياح شديدة جدا منذ البارحة، قائلا زادت شدتها مساء، وهي تحدث مشاكل صعبة جدا، بداية من سقوط بلكونات المنازل القديمة على الناس، وقد تصل مراحل السقوط للمنازل نفسها، بالإضافة للأسلاك الكهربائية التي تملأ الشوارع، مثل أسلاك الترام التي قد تدفعها الرياح للسقوط أرضا. ولفت إلى أن اللوحات الإعلانية المعلقة على أعمدة الإنارة وواجهات العمارات قد تتعرض للسقوط جراء الرياح الشديدة، ما قد يؤدي لإصابات وسقوط ضحايا في الشارع، خاصة إن لم يكن تثبيتها جيدا. وأكمل أن تعريف كميات الأمطار بالمتوسطة أو الغزيرة تختلف نسبيا لدى مفاهيم الناس، قائلا أمطار متوسطة في الإسكندرية بتغرقنا بسبب المباني العشوائية التي بنيت على مدار 25 ل 30 سنة، والتي أدت لضغط على البنية التحتية. وشدد على أنه يتم أخذ القرارات حفاظا على صحة الأبناء، قائلا مش مهم تتعطل الدراسة يوم أو يومين أو حتى لمدة أسبوع. في النهاية شكرا لكم، إلى اللقاء.